بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى إنه كان حوبا كبيرا. ما شاء الله. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. ما شاء الله. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. إنه كان حوبا كبيرا. جميل. أحسن. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى
وثلاثا ورباعا أحسنت يا أستاذ إن شاء الله. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها جميل ما شاء الله. لو يزيدك وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. ما شاء الله أحسن. الله للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما ما شاء الله. نصيبا مفروضا نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. ما شاء الله جميل. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا ما شاء الله أحسن. فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. ما شاء الله أحسن. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا
فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. لا الله أكبر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.